اليوم رانا في la plage du Paradis اللي سميناها. اليوم رانا الخميس 21 juillet 2016، رانا في الصيف تاع 2016. رانا نتمتعوا مع الشبيبة هنايا، رانا ندربوا فيهم هاشمي ومحمد يعني كيفاش يصيدوا les poulpes. الاستاذ تواتي راه معايا، تما حنا الاساتذة وهادو البنات رانا نعلموا فيهم، لعل ان شاء الله يكون la relève، la bonne relève ان شاء الله، ونتمنى لهم كل التوفيق ان شاء الله. في ها العرض تاع العنب راه هنا، شوفوا معنا. رانا في المسيرة تحمل. رانا وريناكم كيفاش تصيدوا الاستاذ تواتي.